السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية 3D جميلة ومميزة لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، كمان تنول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين، مع إبرة رقم 3.5 مليمتر أو 3.75، وبنحتاج للماركر أو بفتلة بلون مختلف. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية على 2 من الأصابع، بسيب مسافة من الخيط، وعلى 2 من الأصابع سيبي مسافة من الخيط تكون كافية إنك تخيطيها في النهاية بإبرة التنظيف عشان تقدري تلضميها وتقدري تتحركي بيها داخل الشغل. على 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط وارجع تاني للامام، بجيبه عكس بعضه والف الخيط تاني لخلف وارجع تاني بالشكل دوت، الف ايدي الناحيه التانية. في الحاله دي بيكون عندي حلقتين اتكونوا، بنزل تحت الحلقه الاولى وبسحب من تحتها الحلقه التانية، هلف ايدي الناحيه التانية وواحده واحده هسحب الخيط من على ايدي. طرف خيط البداية بحافظ عليه عشان يقفل الدائرة السحرية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل داخل الدائرة السحرية. بس قبل طبعا ما نشتغل فيها عدد الأعمدة اللي احنا محتاجينها لازم نقفلها. بيكون عندي على الإبرة حلقة بسحب الخيط منها بغرزة سلسلة، وهزود كمان سلسلة على السلسلة دي، وبعتبرهم هما الاتنين سلاسل ارتفاع. داخل الدائرة السحرية ببتدي اكون 12 غرزة عمود بلفة. بيكون عندي على الإبرة حلقة عشان اشتغل عمود بلفة، بلف لفة واحدة جاية من اسمه طبعا انك تلف الخيط على الإبرة مرة واحدة. بيكون كده معايا حلقتين، الأساسية واللفة. بدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج. معايا على الإبرة 3 حلقات، هلف الخيط وأخرج من 2، اتبقى 2 هلف الخيط وأخرج منهم. وبكرر لو حاسة ان الدائرة السحرية واسعة شدي خيط البداية ضيقيها زي ما انت عاوزة. هلف الخيط، بدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج. 3 حلقات على الإبرة، بلف الخيط وأخرج من 2، اتبقى 2 بلف الخيط وأخرج من 2، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 12 غرزة عمود. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده في نهاية السطر نبتدي نعد مع بعض. بسم الله: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بتكون جاية عندنا طبعا بكيرف مايل شوية لأن هي مسحوبة مع سلسلتين الارتفاع. أكيد عندي 12 عمود. في النهاية بقى بسحب خيط البداية وبسيبه في نهاية الشغل خالص بإبرة التنظيف، ببتدي انضفه خلف الشغل. هنا انا مش هقفل بغرزة منزلق، هبتدي اشتغل بشكل دائري حلزون، يعني هتشتغل بشكل مستمر بدون ما نقفل السطر اللي احنا شغالين فيه. في السطر اللي جاي وكل السطور اللي احنا هنشتغلها داخل الدائرة او الشكل الحلزوني بنشتغل بغرزة العمود الخلفية. ازاي بشتغلها؟ وببتدي طبعا اشغل تزايد على كل الغرز عشان القرص معايا يبتدي يكبر، يعني فوق كل غرزة بشتغل 2 عمود خلفي. طيب ازاي بنشتغل العمود الخلفي؟ العمود العادي انا بشغله تحت حرف الفي تحت الضلعين الامامي والخلفي دول. اما العمود الامامي بيكون من وش الشغل، العمود الخلفي بيكون من خلف الشغل. هلف الخيط على الابرة، ده اول عمود عندي هبتدي اشتغله. هسيب بقى السلسلتين دول، انا بيكون قبل العمود فيه فراغ اهو، قبله فراغ وبعده فراغ، بدخل من الفراغ اللي قبله وادفعه تحت الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده. زي ما احنا شايفين انا كده رافعاه عندي على الابرة، هو بيكون عندي تحت الابرة. هلف الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، الف خيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 الف خيط واخرج من حلقتين. عايزه اشتغل على نفس الفراغ تاني، بلف الخيط وزي ما احنا شايفين انا ماسكه كده بالشكل ده العمود وموسعه لنفس المكان اللي هشتغل فيه عشان اشتغل العمود رقم 2 من نفس المكان. بدخل من الفراغ اللي قبل العمود وادفعه تحت الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج واكمل العمود بشكل طبيعي. الف الخيط واخرج من حلقتين، الف خيط واخرج من حلقتين. اول عمود طبعا اشتغلناه هو ده، ابتدي اضيف فيه الماركر عشان ما تتلخبطيش في الاعداد. بنشتغل وحدتنا النهاردة بخيط اللي هو بيكون شنجاه، بخيوط شنجاه، او بمجموعة خيوط زي ما احنا هنشتغل مع بعض النهاردة، او بلون واحد زي ما انت حابة. وممكن تكوني بلونين، يعني ممكن ب3 او ب2 او ب4 او بخيوط شنجاه هتستخدمي لونين. لون هيكون سادة يكون قاعدة الوحدة بتاعتك، واللون التاني هو اللي هيكون خيوط شنجاه وتكوني بيه الدائرة اللي في المنتصف. ده العمود رقم 2 هبتدي اشتغل عليه تزايد واشتغل عليه بردك من الخلف. في هنا قبله فراغ وبعده فراغ، بدخل من الفراغ اللي قبله زي ما احنا شايفين ادفعه تحت الابرة. بصوا بقى همسك كده عشان انا عايزه ارفع المكان ده، شايفين المكان اللي فيه فراغ؟ علشان لما اشتغل العمود التاني في نفس الفراغ هيكون بردك خلفي ما يكونش صعب عليا. هسحب الخيط وهخرج، هكمل العمود، الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط وفي نفس الفراغ هو
بدخل لاني ماسكاه طبعا ومساعده نفسي ان انا اظبط المكان لنفسي عشان اعرف اشتغل فيه. الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، وبكرر في كل عمود بيقابلني من ال 12 ببتدي الف حلزوني بقى فوق كل عمود بلفه، اشتغل 2 عمود بلفه خلفي، 1 وفي نفس الفراغ 2، بحيث ان انا عاوز ان كل اللي يظهر عندي هو الضلعين بتوع الغرزة زي ما احنا ايه شايفين، يكونوا باينين عندي بشكل بارز 3D زي ما احنا شايفين. بكمل لغاية ما بوصل لاخر غرزة بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده اشتغلت على 11 غرزة، باقي معايا اخر غرزة، وابتدي اشتغل اول عمود منها، وتاني عمود هبتدي اغير اللون. لو بتشتغلوا بخيوط شنجة فطبيعي انت بتشتغلي المراحل كلها الدائرية بنفس الخيط من غير ما تغيري حاجة. اما لو هتغيري مجموعة الوان زي ما انت حابة ممكن تشتغلي كل سطر بلون. يعني انا هنا اشتغلت الجزء الدائري ده زي ما احنا شايفين، اشتغلت اول سطرين بلون، وبعد كده اشتغلت اللون عفوا السطر الثالث بلون، وبعد كده السطر ايه رقم 4 بلون تاني مختلف. لو حابين ان احنا نعمل كده هنشتغل كل سطر بلون زي ما انتوا عاوزين. لو هتشتغلي بخيط شنجة فهي طبيعي كده كده بتكون ملونة. لو هتشتغلي بلونين بس، لون هيكون القاعدة واللون التاني هيكون اي واحد بقى تختاروه، هيكون الوحدة الدائرية اللي في الداخل، تشتغلي كل سطورها بنفس اللون. طيب كده اشتغلنا عمود، عايزين نشتغل العمود التاني كمان. هلف الخيط ادخل، الف الخيط واسحب واخرج، معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج من حلقتين. اخر حلقتين مش هسحبهم باللون الموجود، لا هسحبهم باللون الجديد دايما، عشان في الوحده دي هسيب 10 سنتي من الخيط او 15، وابتدي ايه الف الخيط حلقه على الهواء واقفل عقده بدايه، اسحب الحلقه الجديده من تحت الحلقتين اللي عندي على الابره. اظبطي ارتفاع العمود عندك، شدي الخيوط دي للخلف، وفي نهايه الشغل طبعا بنبتدي نعمل ايه، بنبتدي ان احنا نقفلها بإبرة التنظيف وننظف الخيوط دي كلها في خلف الشغل. هشيل الماركر، وعندي هنا اول عمود، السطر دوت هيكون فيه تزايد. السطر اللي فات كان عندي التزايد في كل الغرز، التزايد السطر ده مش بيكون في كل الغرز، بيكون في الغرزة رقم 2. يعني بشتغل عمود بدون تزايد، والعمود التاني بيكون فيه انكريز تزايد، يعني بشتغل ايه فوقيه مرتين، يعني عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين لغاية نهاية السطر. لكن طريقتنا ان احنا بنشتغل على العمود بشكل خلفي هي بتفضل ثابتة على مسافة ارتفاعك للشكل الدائري. هبتدي ده كده 1 زي ما احنا شايفين، احنا كده غيرنا الخيط في اخر غرزة اشتغلناها بالشكل دوت، يعني اشتغلنا اخر غرزة واضفنا لون جديد بكل بساطة وكل سهولة. العمود اللي جاي هو اللي هيكون رقم 2 اهو، ده اللي بيكون عندي فيه تزايد انكريز، بشتغل 1 وبظبط طبعا انا رافعة ايه العمود عشان اعرف اشتغل عليه العمود التاني 2، وبكرر لغاية ما بوصل لنهاية السطر اني بشتغل عمود انكريز تزايد، انا بشتغل فوق العمود عمودين 1 2، وهكذا بكمل بقى السطر كله بنفس الطريقة. انا بشتغل على الحلقة، على مش الحلقات خالص يا بنات، عشان انا كنت هقول الحلقة خلفية، مش بشتغل على الحلقات خالص، بس بشتغل بشكل خلفي، ان انا بشتغل خلف العمود، والضلعين امامي وخلفي بيكونوا بارزين عندي ايه زي ما احنا شايفين قدام بالشكل ده. هكمل بقى السطر بنفس الطريقة، عمود عمودين عمود عمودين لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم. انا ما اضفتش الماركر في السطر ده لان انا كده كده عندي اول غرزة خلاص واضحة مع نفسها، لكن السطر اللي جاي هبتدي اضيف الماركر. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين اخر غرزة عندي بيكون فيها غرزتين. نبتدي نشتغل بقى ايه السطر الجاي بردك تزايد، يعني بشتغل غرزة عمود بدون تزايد، عمود بدون تزايد، في تالت واحدة بشتغل ايه عمودين، يبقى عمود عمود عمودين عمود عمود عمودين عمود عمود عمودين لغاية ما بوصل لنهاية السطر. كده عمود، وطبعا في المرحلة دي هبتدي لان انا هشتغل بنفس اللون، ففي اول عمود بضيف الماركر عشان اعرف ايه ان لما اوصل للماركر ده بكون السطر عندي ايه خلص وانتهى. يبقى اول غرزة بشتغل عمود، تاني غرزة بردك عمود 1، رقم 3 انكريز يعني بشتغل عليها مرتين 1 كمان مرة 2، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية الراوند بنفس الطريقة، عمود عمود عمودين عمود عمود عمودين لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني كده في نهاية السطر اخر 6 غرز هنشتغلهم بالشكل اللي هنشوفه مع بعض دلوقتي. هبتدي اشتغل غرزة نصف عمود على بقية الغرز اللي جاية، يعني انا عندي هنا كده ده 1 2
1 2 3 1 2 3 زي ما احنا شايفين. هبتدي اول غرزة هشتغل فوقيها غرزة نصف عمود. انا عندي كده على الابرة حلقة ولفيت لفة واحدة بقى حلقتين، اشتغل نصف عمود كده واحد، هلف الخيط واخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات مع بعض، ارجع نصف عمود بلف الخيط على الابرة وبردك خلفي يا بنات هو ادخل في فراغي اسحب الخيط واخرج معاكي 3 حلقات، لف الخيط واخرج منهم ال3 مع بعض. طيب الغرزه اللي جايه هبتدي اشتغل غرزه الحشو. ازاي بشتغل؟ بيكون عندي على الابره حلقه وبردك بشتغلها غرزه حشو خلفيه. انزل من تحت العمود اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، الف الخيط واخرج منه. هنا طبعا عندي ده العمود رقم 3، معنى كده اني بشغل فيه تزايد، اني بشغل 2 حشو في نفس الفراغ. ارجع تاني بكرر واحد واحد اتنين، هبتدي اشغل غرزة حشو في رقم 2 هي ادخل اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة حلقتين. هبتدي اغير بقى اللون القاعدة بتاعي، عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين اللي عندي على الابرة. انا طبعا ما خدتش مسافة طويلة، ما سبتش مسافة طويلة من الخيط، لكن انتوا هتسيبوا مسافة عشان بردك برجع اذكركم. انا بس يا بنات علشان بطبق فما بسيبش مسافة كبيرة من الخيط، لكن انتوا لازم تسيبوا. هروح بقى للغرزة اللي جاية وهقفل فوقيها بغرزة منزلقة وابتدي الشغل بتاعي من عندها. خلاص انا مش محتاجة الماركر. طيب احنا لو انتوا حابين تزودوا عدد السطور او تزودوا الدائرة عن كده مفيش اي مشكلة. طيب يا رندا هنقدر بعد كده ازاي نحدد الشكل السداسي بتاعنا؟ سهل جدا. انتوا لو عايزين تعملوا شكل رباعي، شكل خماسي، شكل سداسي، شوفي عدد الغرز اللي اشتغلتيه هيكون معاكي كام في نهاية السطر الاخير اللي بتشتغليه. وطبعا التزايد بيكون بنفس قاعدة التزايد في الدائرة. يعني احنا اشتغلنا كده التزايد عندنا كان في الغرزة رقم 3، في السطر اللي بعده هيكون في الغرزة رقم 4، واللي بعده هيكون 5 و6 و7 و8 ان شاء الله، حتى توصلي لأي عدد من التزايد اللي انت حباه في الدائرة. طيب بعد كده اقدر احوله لشكل سداسي، شكل رباعي، شكل خماسي، اي شكل انت حباه. تقدري تمسكي عدد الغرز اللي اخر سطر اشتغلتيه وتقسميه على الشكل اللي انت حباه. لو انا محتاجة ان انا مثلا عندي هنا بسم الله الرحمن الرحيم اشتغلنا التزايد بقى عندي 48 غرزة عمود او 48 غرزة، لان احنا طبعا الغرز اللي في الاخر بتكون مقسمة بين نصف عمود وحشو، لكن العدد الاجمالي عندي 48. ليه؟ لان احنا عملنا تزايد على الرقم 12، عملنا تزايد في كل الغرز كده بقى عندنا مرة تزايد على الغرزة رقم 2 12 كمان عليهم زيادة يبقى 24 غرزة. التزايد اللي بعده كمان مرة ب 12 غرزة يبقى 36. التزايد اللي بعده على الغرز بتاعتي كلها يبقى عندنا تقريبا 42 غرزة يا بنات. لا احنا صح 48 غرزة، انا اللي اتلخبطت معاكم بس عشان بشرح وبحسب في نفس الوقت فاتلخبط. بيكون معانا 48 غرزة. 48 غرزة دول بتمسكيهم تقسميهم على 6 مرات يطلع لنا 8. طيب بعد ما قسمنا على ال8 ازاي اقدر احددهم بردك على الزوايا بتاعتي؟ بتبتدي تشتغلي زاوية زاوية. الزاوية بتشتغليها في غرزة، يعني الزاوية الواحدة بتشتغليها في غرزة واحدة، بتكون عمود سلسلتين عمود في نفس الفراغ. هيتبقى معاكي من ال8 كام؟ هيتبقى معاكي 7. بتقسميهم بقى على الغرز اللي بتشتغليها بعد الزاوية. بنشوف هنشتغل 2 منهم نصف عمود. فأنا عندي كده كان عندي غرزة للزاوية، يبقى 1 من ال8. هناخد منها كمان من ال8 2 غرزة نصف عمود، يعني نصف عمود ونصف عمود، يبقى كده خدنا 3. اتبقى لي كام غرزة من ال8؟ اتبقى لنا 5 غرز هنشتغلهم غرز حشو. وارجع تاني اكرر بشتغل غرزة للزاوية بشتغل فيها عمود سلسلتين عمود، وبعد منها غرزة نصف عمود، وبعد كده 5 حشو، وبعد كده نصف عمود، وارجع تاني اكون زاوية جديدة. يعني بنفس الطريقة بتبتدي تشتغلي زي ما احنا هنشتغل 1 2 سلسلة وبس، بعتبرهم مجرد سلاسل ارتفاع. طبعا انا في المكان اللي انا واقفة فيه هو اللي هبتدي اشتغل عليه اول زاوية عندي، وهشتغل الزاوية فعلا يا بنات بردك على الحلقة الخلفية، او بشتغل بشكل خلفي للعمود. يعني يا اما اشتغل بشكل خلفي للعمود كده، يا اما اشتغل على الحلقة الخلفية بس. يبقى عندي كده 1 عمود خلفي، 1 2 سلسلة، وتاني من تحت العمود هشتغل كمان عمود تاني زي ما احنا شايفين. طيب الغرزة اللي جاية نصف عمود، وزي ما احنا شفنا طبعا قسمناها ازاي.
لو عندك عدد الغرز اكتر، طب يا رندا لو عندي عدد الغرز اكتر اتصرف ازاي؟ هتبتدي مثلا لو عندك 10 غرز خليكي واحدة للزاوية واقسمي التسع على الغرز بتاعتك، يعني مثلا خلي 2 نصف عمود 2 نصف عمود، والغرز اللي في المنتصف هي يكون الحشو بتاعتك. يعني عندك كده اخدنا واحدة للزاوية، اتبقوا 9، هناخد مثلا 2 على نصف عمود و2 نصف عمود يبقوا 4، بقى لنا 5 هنشتغلهم. الخمسة داخل الشغل بيكونوا غرزة حشو. اكمل، انا كده اشتغلت الزاويه خلاص، واشتغلت كمان غرزه بعدها بتكون نصف عمود داخل الزاويه. انا بشتغل بعمود بلفه واحده، لكن انا بعد كده بشتغل نصف عمود. عندي هنا بعد كده بعد النصف عمود بشتغل 5 حشو، 1 وكله خلفي يا بنات، 2 3 4 5، والغرزه اللي جايه نصف عمود. الغرزه اللي جايه بقى ببتدي اكون زاويه جديده. انا كده اشتغلت على فراغ 2 فراغ 2 3 4 5 6 7 8، تمام. ارجع تاني اكون زاوية مكونة من عمود سلسلتين عمود. كده عندي عمود 1 2 سلسلة، وفي نفس الفراغ تاني عمود خلفي. انا بشتغل خلفي يا بنات زي ما احنا شايفين. اذا هتشتغلي على الحلقة الخلفية بتشتغلي باكلوب، لكن طبعا هنا بيكون الشكل ايه 3D وبارز اكتر وشكله اميز. نبتدي بعد كده نصف عمود، 5 حشو، 1 2 3 4 5، بعد كده نصف عمود، وارجع اكون زاوية جديدة مكونة من عمود سلسلتين عمود. وبنفس الطريقة بكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر. طبعا بكرر دوت 6 مرات، بتكون دي مرة 2 وهكذا. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين طبعا انا في نهاية السطر بيكون عندي اخر غرزة بتكون غرزة نصف عمود. وفي السطر اللي جاي ببتدي اشتغل بقى ايه بشكل طبيعي جدا، عمود على كل عمود يا بني. اول عمود اشتغلته بروح اشتغل غرزة منزلقة فوقيه، وطبعا انا ماليش علاقة بسلسلتين الارتفاع. زي ما احنا شايفين احنا كده حولنا الشكل ال 3D البارز زي ما احنا شايفين بلون او بلونين او بمجموعة من الالوان او بخيوط شنجار، حولناه لشكل سداسي. وزي ما قلت لكم لو حابين نحوله لشكل رباعي هتقسمي على 4 العدد بتاعك الأخير، لو شكل خماسي تقسمي على 5 وهكذا. هبتدي ارتفع سلسلتين، وفوق كل عمود بلفة هشتغل عمود زي انا كده. فوق اول عمود اهو اللي هو فوق الزاوية بشتغل عمود بلفة 1. وصلت السلسلتين الزاوية بشتغل فوقيها عمود سلسلتين عمود، كده عمود 1 2، وكمان مرة في نفس الفراغ عمود. عاوزين تزودوا عدد الأعمدة في الزاوية خلوها عمودين سلسلتين عمودين وهكذا. هبتدي اشتغل بقى فوق كل غرزة تقابلني عمود 1، كده عمود. خلاص انا كده كل الاطوال بتاعتي هتكون واحدة، عمود عمود عمود، لغاية ما بوصل للزاوية بشتغل عمود سلسلتين عمود، او زي ما قلنا مع بعض عمودين سلسلتين عمودين. بسم الله الرحمن الرحيم. عمود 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 لغاية ما اوصل لسلسلتين الزاوية. طريقة التشبيك يا رندا لوحدتنا النهاردة بتكون ازاي؟ باستخدام الخيط والإبرة او باستخدام غرزة المنزلقة. وطبعا الاتنين ليهم طرق موجودة عندنا على القناة، اللي يحب يراجعهم. اتمنى تنول اعجابكم. ولو حابين شكل 3D بارز بالشكل ده، ان هي يكون عندك طبعا الشكل البارز ده زي ما انتوا شايفين، تستخدمي طريقة غرزة الحشو في التشبيك. سلسلتين، انا كده اشتغلت في الزاوية اللي فيه السلسلتين عمود سلسلتين، وكمان عمود في نفس الفراغ. وارجع اكرر تاني عمود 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 لغايه ما بوصل لسلسلتين الزاويه بشتغل فيها عمود سلسلتين عمود لغايه ما بوصل لنهايه السطر عندي. هكمل وارجع لكم نشوف وحدتنا مع بعض النهارده شكلها ايه. رجعت لكم تاني في نهايه السطر. بنقفل بمنزلقه فوق اول غرزه ارتفاع. طبعا السلسلتين ماليش علاقه بيهم، انا بقفل فوق اول غرزه اشتغلتها بالشكل ده. بسحب الخيط واسيب 10 سنتي، وبإبرة التنظيف ببتدي انضف الشغل بعد كده في خلف الشغل. دي بتكون وحدتنا النهارده زي ما احنا شايفين، وحده 3D بارزه مميزه جميله. تقدري تشتغليها بلون واحد، تقدري تشتغليها بلونين او بخيوط شنجا بحيث يكون عندك لون شنجا ولون ساده. تقدري تشتغليها بمجموعه الوان، كل سطر تقدري تشتغليه بلون مختلف عن اللون اللي قبله. اتمنى طبعا وحدتنا النهارده تكون سهله وبسيطه عليكم، وكمان تنول اعجابكم. وزي ما قلنا مع بعض طريقه التشغيل
التشبيك هتكون بالخيط والإبرة أو بغرزة المنزلقة أو بغرزة الحشو. الثلاث طرق موجودين ليهم، كل واحدة فيهم ليها فيديو على القناة، أتمنى إن هي تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.